احلى شباب، يسعد لي اوقاتكم شباب. قبل ما نبلش الفيديو بتمنى ما تبخلوا علينا بال like. بدنا نتعلم عزف اغنية للفنان صلاح هليهل اسمها اتمنى روحي سنسال، ناقص 2 transpose شباب. okay، هي صبا زمزم. ايقاع زوري، السرعة 100. okay اسمعوا. okay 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 يا غوالي، بنكمل. okay بعدين بلعبها من ال octave اللي هون، انا راح ازيد octave مشان انتم تلعبوها من ثاني octave مشان الصورة تبين عليكم مزبوط. okay بعدين نبلش بالكلمات. هاي حركة زوري. يعني الحركة شباب كلها هيك. هاي الحركة المضبوطة شباب. أنا كمان عم بتعلم مثلكم، يعني أول مرة بحياتي بسمعها. أتمنى روحي سلسال براس السلسال قلاده. okay شباب. التعليم مزبوط 100%. مررتك على الصادر مرات على وساده، احلى يوم بحياتي يوم الزفه. okay okay. هاي كلمات شباب، نحن عم نعزف الكلمات هلق. okay بس الصوت اللي بيلحقوا فيه بيكون وتريات. ماشي شباب، نحن مش راح نلعب صوت الوتريات اكيد. okay شباب، نزيد octave. نفس اللحن شباب. okay راح نسرع الاغنية شوي لانه كله نفس اللحن. كلهم على راسي، ربعي وهالي وناسي. okay كلهم على راسي، ودعنا العزوبية وذاك الزمان. ودعنا العزوبية وذاك الزمان. okay شباب. شباب انا بس عم بعزفها بسرعة، عم بعزفها باسلوب، انتبهوا. يعني هي هيك. هلا رح اخفف لكم الايقاع شوي، شوفوا كيف رح تطلع. okay يا كبار. نفس التسجيلات شباب. بحكي لك ما ريت شي بهالدنيا. okay حبايبي. مدام محمد يمي والفي وعلي الدلل واغلى الخلان التمن خالاتنا فرحة. okay شباب. كل عماتنا التمن خالاتنا فرحم كل عمات. شباب. طشن سكر وملب جنها اصطفى فرط الرمان بدي ضميت وبين الاحضان. ول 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 ميلي علي. يا شباب. يا ريتك تسلمي لي، ميلي علي ميلي، وليا ابو نجمة جميلي. هلا شباب بده يشرخ هون. okay بده يشرخ المي. ميلي علي ميلي ولا ابو نجمة جميلي. هلا شباب بغير الصوت. بس على الماضى بس على الوالج من جيلي. okay okay شباب. ميلي قدامي ميلي ويا ريت تسلمي لي. okay شباب. وهكذا يا شباب بتخلص الأغنية. إن شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسوا تعطونا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس وتكتبوا لنا بالتعليقات شو بدكم. وإن شاء الله مثل ما بتشوفوا يا شباب ما بقصر مع حدا. تحياتي للجميع.